يا جماعة ترند ال flat croissant هبل الدنيا، بس اليوم الشيف رح يعمله بطريقة تانية. أول خطوة وأمتع خطوة بدي أفعصها للكرواسون. الحبة الثانية كمان نفس الطريقة. بمقلاية حامية بنزل الزبدة، بنزل الكرواسون لأحمصه. بتأكد أحمصه من الجهتين. جاهزين عنا. أول إشي البيستو، تركي أو أي نوع لحمة باردة أنتو بتحبوه. هلا ال fresh mozzarella، بتقدروا كمان تستعملوا الجبنة اللي أنتو بدكم إياها. بندورة وخس، وبسكرها. اوف، نقول بسم الله. شوفوا على هالمنظر. وهيك ال flat croissant بتكون جاهزة. بسم الله. هاي سندويشة الموسم، لازم تجربوها.